تعرفوا اللي تونس تستورد اسبوعيا 37 طن من اللحوم ما بين اسبانيا ورومانيا، اما اللحوم اللي نستوردوا فيها صحية ومعقمه، impossible تكون فاسده. سيف، فك عليك من recherche، معنا madame Google. ربي، عندي سؤال، كيفاش عرفتوا انت اللحم مش فاسد؟ خالطته طلع ولد عائله؟ فما عباد قلوبها ميتة، ما عندهاش ضمير، حتى اللحم الفاسد يبيعوه. بالله سي عمودة، حبيت نلفت انتباهك، بخلاف les marchés اللي قلت عليهم بيا، فما زاد le marché brésilien. Exactement عم رشيد، d'après la recherche نتاعي لقيت فما marché ال brésilien، نسيت هذه. اي، وتنجمش تعطينا شوية وقايع شنو اللي صار بالضبط سي عمود؟ ثم حالة تسمم جاية من اللحم. ينجم يكون فيروس. بربي شو اسمه الفيروس؟ الو، عسلامة سيد الوزير. اي، انا قاعدين ندرسوا في الموضوع. كي الجمهورية. باهي سيد الوزير. باهي، تهنى. بسلامة سيد الوزير. Ça va سي حموده؟ فما سي حموده؟ سيد وكيل الجمهورية صارت له حالة تسمم من اللحم، والحكاية بدأت تاخذ في ampleur كبيرة. حالات التسمم كل لقيناها في بلايص هذوما: اريانا، منوبه، بن عروس وطبربه. عندهم fournisseur واحد اللي هي شركة بسمة للحوم ومشتقاتها. بربي سامحني جديده، توا اللحوم فهمناها، مشتقاتها شنية؟ المرقاز، الكبده، الكلاوي، العقد. جب شبيك، ما لاباس؟ سيبو عم رشيد طايح لوف، والمرة يلقى واحدة تفهم في العقد ومشتقاتها. بي. سيف، اعطينا l'adresse نتاع بسمة. شكون بسمه؟ شركة بسمة للحوم ومشتقاتها. ومشتقاتها. عمار، يظهر لي لحمة بيناتهم. يظهر لي كيما اللي دخلوا يتسموا على بعضهم. ذكرتني وقت انا دخلت جديد تتسمم علي. انا ما زلت نتسمم عليك. تسمم عليك. هيا الاولاد، descente tout de suite. سي، علاش تعيط؟ الديكور كله بلار يتكسر. Descente tout de suite، قلب بلاد. Descente descente، قولوا الكلاب. يزي رجب. عمار، يظهر لي باش نولي végétarien، ما ناكل كان اللحم. امان رجب امان، مشي ربي ما عادش تكلم بالفرنسي. وقف عليا مولير في المنام نتاعي، قال لي قول رجب يبعدني عليا امان. الله يعينك يا شباب، شو ماشي الخدمة؟ عس عليهم باش ما يهربوش. استنى استنى، عم رشيد عم رشيد. واه معلم، تعمل له في مساج العلوشة؟ انت نطري فيه. شنو هي تطري فيه؟ هذه خدمتك انت، تطري في اللحم؟ اه. وقديش عندك تخدم في شركة بسمة للحوم ومشتقاتها؟ جديد. ايش تخدم بالضبط؟ طراي. طراي كبير. ها؟ تنجمش تقول لنا انا هي السلعة المحلية وانا هي اللي جاية من برا؟ كلها سلعه تونس. عم رشيد. جاي جاي، اقف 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 اقف. وين ماشي؟ معلم، نحب نسألك سؤال، العلالش اللي تشوف فيها مذبوحة قداش تطيح مشوي؟ ها؟